السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello everyone, welcome again to my channel. If you haven't subscribed yet, please do. And inshallah, today's tutorial we will do this sheep goodie bag. إن شاء الله النهاردة بمناسبة قرب العيد الأضحى المبارك، كل عام وانتم بخير. هنبدأ نشتغل مع بعض شنطة التوزيعات. نحط فيها العيدية، نحط فيها شوكولاتة أو بونبوني للأطفال الصغيرين. فكرتها بسيطة جدا. هنبدأ بإن احنا نعمل دائرة للقاعدة بتاعت الشنطة دي، وبعد كده هنبدأ نشتغل غرز فشارة زي ما اتعلمناه قبل كده، وهنزود على الشنطة في النهاية حاجتين فقط اللي هما وش الخروف. هنضيف عليه سواء عيون اللي هي اللي بتتحرك دي الجوجلي ايز، او ان احنا نطرزهم لو انتوا حابين تطرزهم بلون مختلف. وهنتعلم ازاي نعمل نص دايرة عشان نضيفها كودان للخروف، او ممكن برضو في طريقة تانية غير نص الدائرة. خلينا نعلمها لكم برضو النهاردة ان شاء الله. وبعد كده هنعمل الدبارة دي عشان نقفل بيها الشنطة بتاعتنا في الاخر من فوق، في اخر صف هنشتغله عشان ندخلها بطريقة كده ونشد فتقفل الشنطة على الحاجات اللي انتوا ممكن تحطوها فيها. The simple idea here is to work a circle as a base for this goodie bag, and then work popcorn stitches all around, and then add a circle and two halves of a circle to form the face of the sheep, and then add this little tiny strap to close the bag at the end by placing it into the stitches of the last round that we will work. And there's another way to work the ears. We're going to show this also in this video. To start, you need to have colors, of course, for your sheep. If you want it to be in beige color, you can do that. I'm going to work with you in white color. Of course, sheeps have many colors, so you can choose whatever color you like. And this color to stitch or embroider a mouth for the sheep at the end. You can use pink, you can use rose, you can use red color. It depends on your choice. هنا احنا هنحتاج الالوان اللي هي سواء انتوا عايزين تعملوا بيج زي اللون دوت، او بني فاتح، او بني غامق. انا معاكم النهارده ان شاء الله هعمل بس بالبيج القاعده بتاعه الخروف او الشنطه، وهعمل بالابيض الخروف نفسه. وهنحتاج كمان زي ما قلت لكم العيون، وخيط كمان لونه بينك او بامبا او احمر، عشان نبدا نعمل زيادة عن ده ان احنا نطرز عليه البق بتاع الخروف. ان شاء الله يكون فيديو يعجبكم وتستفيدوا منه. فخلونا نبدأ ان شاء الله. هنبدأ بغرزة بإبرة، قصدي 3 و3/4، يعني 4 إلا ربع أو 4. طبعا ده بيعتمد على حجم الشغل اللي انتوا عايزين تعملوه. لو عايزين شنطة أكبر هتكبروا سمك الخيوط اللي بتستخدموها، وهتستخدموا معاه إبرة أكبر. يعني مش شرط تستخدموا صوف في الشنطة دي، ممكن في خيوط بتبقى اللي هي القطيفة كمان هتبقى مناسبة وشكلها ظريف جدا لحاجة زي كده. فإن شاء الله نبدأ على طول. let's get started. طيب احنا بداية عشان نعمل الشنطة دي او الباج دي الصغيرة، عايزين نعرف ازاي القاعدة نعملها دائرية. طبعا لو انتوا حابين تعملوها سداسية مفيش مشكلة، بس الافضل لو هي تبقى شنطة كده دائرية تكون كمان القاعدة بتاعتها دائرية. ففي فرق بين لما اشتغل دايرة بالتزايد في الاماكن المحددة بالطريقة العادية بتاعتنا، هتطلع لنا شكل سداسي. بالطريقة التانية اللي هي مش بالتزايد العادي اللي احنا بنعمله بيطلع لنا دايرة. طيب احنا عايزين نعرف ازاي نشتغل ده السداسي. عشان يطلع سداسي بنعمل 6 غرز حشو، وبعدين 6 غرز حشو بنعمل فوقيهم كل غرزة بنعملها تزايد، يعني بيكون 12، وده بيكون في الاتنين.
في الدايرة الدائرية والدايرة اللي هي شكل سداسي. الفرق بعد كده في الدور الثالث هيبدأ معانا. طبعا كل دور بما اننا بادئين ب6 فكل دور هو مضاعفات الرقم 6. فاول دور بيكون 6، التاني بيكون 12، التالت هتلاقوه بقى 18، بعد كده 24، بعد كده 30، بعد كده 36، بعد كده 42 وهكذا. فانا عايزة اشتغل دايرة تكون دائرية. فانا لو هحط بعد ال 12 دول ما وصلت، لان تاني دور عملت 12 وبدأت اعمل غرزة فيها غرزة واحدة وبعدين غرزة فيها حشو وبعدين غرزة فيها حشو، يعني حشو واحدة وبعدين غرزة فيها تزايد، واللي بعده اعمل حشو حشو تزايد، حشو حشو تزايد، واللي بعده حشو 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 تزايد، وهكذا. لو انا خليت التزايد دايما بعد غرز الحشو بتاعتي هحصل على الشكل الهكسجون ده او السداسي. لكن لو انا بدأت ارحل التزايد مرة اوديه يمين ومرة اجيبه مرة اوديه يعني شمال، ارحله شمال ومرة اجيبه يمين، هيطلع لنا الايه الشكل الدائري ده. فانا هحاول ان شاء الله دلوقتي اشتغل معاكم قطعة دائرية وهتفهموا اكتر لما نبدأ نعملها ازاي هنوصل للشكل الدائري. Here I was discussing on how you can get a circular shape instead of a hexagon shape, and it all depends on placing where you place your increases, and this will be shown to you, or will be more clear to you while you watch me working the circle. Here I'm going to start with a magic ring, and I'm going to place 6 single crochet stitches into the magic ring. 1, 2, 3, 4, 5, 6. كده انا عملت 6 غرز حشو. هشد الماجيك رينج بتاعتي او الدائره السحريه واقفلها، وهقفل في اول غرزه. وفي مش بيحبوا يقفلوا بيشتغلوا على طول. ابدا اشتغل في اول غرزه عندي 2 غرز حشو. I'm going to now do increases in each stitch around. That means that I'm going to make 6 increases into 6 stitches, so I will have at the end 12 single crochet stitches. 4 and 5, 6, 7 and 8 together into the 4th single crochet stitch, and 9 together with 10, 9, 10, 11 and 12. This is the basic 2 rows that are not changed at all between the hexagon and the circle. Now I'm not going to close with a slip stitch, and I'm going to work the 3rd row in the regular way by working single crochet stitch and then increase. هبدأ اشتغل التالت كمان بنفس الطريقة، ان انا هعمل غرزة حشو وبعدين تزايد، غرزة حشو وبعدين تزايد، والكلام ده يتكرر معايا 6 مرات. لو انتوا من النوع اللي مش بتقدروا تعدوا الغرز وبتوهوا في ان انتوا فين البداية، دلوقتي انا عملت غرزة حشو وبعدين 2 تزايد وغرزة حشو و2 تزايد، يعني اشتغل 6 غرز، 1 2 3 4 5 6. دي الاولى، ممكن جدا بسهولة تعلموها. اذا انتوا هتحسوا انتوا هتتلخبطوا، ادي 1 2 3 4 5 6. دي الاولى عندي هنا، دي اللي انا هشتغل فيها اول غرزة في السطر الرابع. تمام، ادينا ايه كده علمتها عشان لما ارجع الف اوصل لها ابدا اشتغل فيها اول غرزة من السطر الرابع. Now I'm working my 3rd row and I have marked my 1st stitch, so I don't get lost when counting my stitches. Here 1 and then increase. This is the 3rd time I do that. Then 1 single crochet and then an increase,
After that, one more time, one single crochet, 2 together, that means increase into the same stitch, and one more time and last time on this row, or I mean round, one single crochet and 2 together into the same space, and that will give us 18 stitches at the end of round 3. Again, we're working in circles, and that is the first stitch. I'm going to remove my marker and start working my 4th stitch. How do you work the 4th round to get the circular shape, not the hexagon? ازاي هبدأ اشتغل الدور الرابع بتاعي من غير ما احصل على شكل سداسي بس دائري؟ بدل ما اعمل حشو تزايد، انا هبدأ بالتزايد الاول. I'm going to start with the increase. Instead of working one single crochet, then another single crochet, and the increase into the 3rd stitch, I'm going to start with the increase. And then I'm going to place one single crochet stitch into the next and one into the next. And I'll keep working like that till the end of this row. I'm going to finish it and come back to you. And again, you need to mark 1 2 3 4. You need to mark the first stitch so you don't get lost. هتعلموا اول غرزة بحيث برضو ما نتوهش واحنا ماشيين في الشغل بتاعنا. هكمل لاخر الدور الرابع وارجع لكم تاني عشان نشوف هنشتغل الدور الخامس ازاي. انا هنا هحاول ان يعني هحتاج ان انا انتهي عند الدور السابع، فهرجع لكم نبدأ الخامس، وهيبقى فاضل لنا كده السادس والسابع ونكون خلصنا القاعدة الدائرية للشنطة بتاعتنا. فخليكم معايا، هرجع لكم تاني. طيب انا هنا خلصت الدور الرابع. I finished my 4th round and I'm going to start my 5th round. The 4th I did increase and then one single crochet, one single crochet. Here I need to do 3 single crochets and an increase. How will I do that? I will work one single crochet stitch and another single crochet stitch, and instead of working my 3rd, I'm going to place my increase, because I'm going to move it to the left side this time, and then one single crochet, and this is the first repeat. One single crochet, one single crochet, increase, and then one single crochet. That would give me 5 stitches. I'm going to place the stitch marker into the very first one of them. 1 2 3 4 and 5. This is it. I'm going to place my stitch marker into the first, and I'm going to repeat that. One single crochet, one single crochet, and then the increase, and then the 3rd single crochet alone. This is the increase, working 2 together into the same stitch, and then the 3rd single crochet that gives me 5 in one repeat. I'm going to repeat that till the end of the 5th round and come back to you. هنا أنا في الدور الخامس رحلت التزايد بتاعي، كان الأول بعمله يمين وبعدين أعمل 2 بعديه، بعمله هو الأول بعدين أعمل 2 بعديه. أنا عايزة أرحله 2 على الشمال بدل ما كان يمين، فهعمل واحدة حشو وبعدين واحدة كمان حشو وبعدين التزايد وبعدين التالتة، لأن الدور الخامس بشتغله ازاي؟ 3 حشو وبعدين تزايد، 3 حشو وبعدين تزايد. تمام كده؟ يبقى انا كده هكمل الدور الخامس بالطريقه دي، ان انا رحلته للشمال خطوتين، يبقى حشو حشو تزايد والحشو كمان اللي هي التالتة عشان يكون العدد مظبوط عندي في الدور الخامس. هخلص وارجع لكم تاني عشان نبدا السادس مع بعض. انا هنا خلصت الدور الخامس، هبدا معاكم الدور السادس. هشيل الستيتش ماركر. لو تفتكروا دلوقتي احنا كنا عاملين ايه؟ كنا عاملين 2 وبعدين تزايد وبعدين واحدة، فهبدأ تاني بان انا اجيب التزايد في الاول، هرحله ناحية اليمين، يبقى هبدأ بالتزايد وبعدين اعمل 4 حشو، يبقى تزايد وبعدين 4 حشو كل غرزة في غرزة، يبقى 6 غرز كده عندي في المجموعة. طبعا بكرر الكلام ده 6 مرات، وبعد نهاية الدور السادس هيكون عندي 24 غرزة. انا دلوقتي عملت تزايد واتنين، واحدة في واحدة، يعني الستيتش ماركر كده هيبقى معايا في 1 2 3 في رابع غرزة عشان احطها في ايه؟ اول غرزة احنا اشتغلناها. ده للناس اللي هم مش بيتلخبطوا في العد او بيحتاجوا ان هم
دايما يكونوا معلمين الغرز بتاعتهم. انا في معظم الاوقات ما بحتاجش اعمل كده، بشتغل على طول بعد التكرار 6. بس طبعا الاضمن والافضل ان انتوا تعلموا الغرزه بتاعتكم بدل ما ترجعوا تفكوا تاني الشغل عشان تبتدوا تعدوا تاني من اول. يبقى كده تزايد وبعدين حشو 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 حشو، وبعد كده هنبدا نكرر تاني. هحط التزايد بتاعي و4 حشو كل واحده في واحده، واخلص الدور السادس وارجع لكم تاني عشان نبدا نعمل الدور السابع مع بعض. طيب هنا احنا خلصنا الدور السادس بان احنا جبنا التزايد في الاول. Here I finished the 6th round by getting my increase to the beginning of the round. I'm going to place the increase now to the right. So what I'm going to do now, I need to do 5 single crochet stitches and 1 increase. Those 5 I will place them 3, 1, 2, 3, and then I will place my increase 1, 2 into the same stitch, and then the rest of the 5 single crochet stitches placed singly. So this is how I do the 7th round, and I shall end with 42 stitches. Those are 7 stitches, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So I place again my stitch marker into the first stitch again, and I need to count that these are 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. How do I do this again? بعمل ايه تاني عشان اعمل الدور السابع؟ هخلي التزايد يترحل غرزتين للشمال، يبقى هعمل 3 غرز، غرزة في غرزة، حشو في حشو، وبعدين اعمل التزايد بتاعي بعد 3، وهيتبقى لي 2 اعملهم لان انا بشتغل في 6 غرز، لان 6 هو ده الرقم اللي كان بتاع الدور اللي فات. 6 يعني كل مجموعة من 6 غرز، هنا هيتحولوا ل7 لان بعمل انكريز طبعا في رابع واحدة. يبقى كده 2 اهم اتحشوا بعد التزايد. تاني هنعملها ازاي؟ هنعمل 3 حشو، 1 2 3، وبعدين في رابع غرزة هعمل الرابعة والخامسة، وبعد كده هعمل 2 كمان، 6 والسبعة، وهكمل بالمنظر ده بنفس الطريقة زي ما انتوا شايفين كده، وملاحظين ان الدايرة بتاعتي مش شكل سداسي، بقت شكل دائري مظبوط معايا. هخلص الدور السابع وارجع لكم تاني عشان نشوف هنبدأ نشتغل الخروف. طبعا هنغير اللون الابيض ونبدأ نعمل غرز الفشارة مع بعض عشان نرتفع ونبدأ نعمل جسم الشنطة او جسم الخروف عندنا. فخليكم معايا. خلص الدور السابع. I shall finish the 7th round and come back to you to start the body of the sheep or the body of the bag with white color. So stay tuned. طيب احنا هنا خلصنا الدور السابع وعندنا 42 غرزة حشو. انا كبرت الابرة هنا ل4، التانية كانت 4 الا ربع، فهنعملها 4. مش هتفرق كتير عشان انا عايزة حجم الشنطة تكون الى حد ما كبير عشان لما نعمل الوش بتاع الخروف يكون برضو مناسب ليها. طيب هنعمل ايه بعد كده؟ بعد ما خلصنا دي القاعدة زي ما انتوا شايفين كده، هبدأ ادخل في اول غرزة عندي من ال 42 غرزة دي اللي هشتغل فيها اول غرزة فشارة. هرتفع ب3 سلاسل، هعتبرهم اول عمود عندي في الغرزة، وبعد كده هدخل اعمل 3 عواميد كمان غير مكتملين. لو انتوا حابينها تكون غرزة كلاستر هنعمل غير مكتملين. احنا بنقول هنعمل فشارة فنخلص العمود للاخر، يبقى نعمل الخطوتين. يبقى كده اول عمود ال3 سلاسل، تاني عمود بلفة، بلف الخيط وبدخل وبجيب الخيط وبطلع، وبعدين بلف بعدي من 2، بلف بعدي من 2، كده تالت عمود مكتمل. وبعدين هعمل كمان الرابع، وبنفس الطريقة اللي اتعودنا عليها عشان نعمل غرزة الفشارة. لو ممكن برضو تعملوها 5 عواميد، خلينا نعملها 5 عواميد ونشوف الحجم، لان هنا انا عملتهم اظن كان ب5، ف5 هيبقى مناسب للحجم اللي احنا عايزينه ده. معلش برضو خلونا نرجع تاني نغير اللون. انا حابة اشتغل لون مختلف عن ده، فبالتالي قبل ما هدخل في الغرزة اللي انا هشتغل فيها
هبدأ اسحب اللون الابيض وخلي ده معايا، هشتغل عليه عشان اداريه بعد ما هقصه. فهجيب الخيط الابيض معايا واسحبه بدل اللون البني. خلينا نجيب بداية الخيط زي ما قلت لكم قبل كده، احنا بنحاول نشتغل من قلب الشلة اللي عندنا، مش من الخيط اللي بره، بحيث ان البكرة عندنا ما تتلعبكش وتفك معانا. هبدأ اخد الخيط الابيض واسحبه من نفس المكان اللي انا هبدأ فيه اعمل اول غرزة فشارة عندي، اللي هو اول غرزة في 42. هعمل غرزة فشارة وافوت غرزة، هعمل غرزة فشارة وافوت غرزة، يعني هيكون عندي 21 غرزة فشارة بنهاية الراوند الاول. وبين كل غرزة فشارة وفشارة هعمل سلسلة واحدة. Here I change the color to white. I would like to make the other bag in white. I'm going to work 5 double crochet stitches, including the first 3 chains. The first 3 chains are considered to be the first DC stitch. So now I have 4 and this is number 5, and I started with a 4mm crochet hook to have a slightly bigger sheep, to be able to make the face and have it in appropriate size compared to the size of the body. So now I made 1 chain, okay, to start working my next popcorn stitch. I'm going to skip 1 stitch and work into the following stitch, working 5 complete DC stitches. 1, 2, 3, 4, and 5. And then after I finish the 5 complete DC stitches, I remove my hook from the last one, I insert it into the first and grab this yarn through the first and work 1 chain. I'm going to repeat that again. هعيد لكم تاني غرزة فشارة، هفوت غرزة وهشتغل في اللي بعدها 5 عواميد مكتملة. 1 2 3 4 5. وبعد كده بعمل ايه عشان اكمل غرزة الفشار عندي او البوبكورن ستيتش؟ بشيل الابرة من العمود الخامس وببدأ ادخل في العمود الاول واسحب الفتلة دي من العمود الاول واعمل غرزة سلسلة. انا هكمل بالطريقة دي، هلاقي نفسي كده برتفع بجنب الشنطة، ده كده البيز وده الجنب، وهبدأ اشتغل طول ما انا طالعة في الفراغات. يعني الفكرة بسيطة جدا، هشتغل 21 هنا وبينهم سلاسل، فبشتغل فوق السلاسل برضو هيكون العدد 21 في كل سطر معايا لحد ما اوصل لاخر سطر عندي. كل السطور هيكون عندها نفس عدد غرز الفشارة. وبعد كده تبقى لنا ان احنا ازاي نشتغل الدايرة بتاعت وش الخروف والودان، وبعد كده نلزق عيون بتاعته ونطرز زي ما قلت لكم البق او المناخير مع البق بتاعت الخروف. وبرضو نتعلم ازاي الدبارة دي هندخلها بسهولة جدا ما بين الغرز الفشارة بتاعت اخر سطر معانا عشان تتقفل على العيدية او الشوكولاتة او البونبوني اللي انتوا هتحطوه. وزي ما قلت لكم التحكم في حجم الشنطة دي بيرجع لكم انتوا، ممكن تعملوا لها ايد تكون شنطة وتكون اكبر، ممكن تعملوا القاعدة اكبر، ممكن تعملوها بألوان تانية مختلفة، ممكن تعملوا الخروف ببيج فاتح او سكري، كمان الالوان دي بتبقى ظريفة جدا. والدبارة ممكن تعملوها بينك مش اسود لو هتعملوها شنطة بناتي، وتعملوها في الاخر بفيونكة بتبقى شكلها ظريف جدا. الافكار كتيرة ولا نهائية، وانا بحب اشوف ابداعاتكم دايما على جروب الفيسبوك. فزي ما اتعودنا هحط لكم برضو لينك الجروب الفيسبوك في الديسكريبشن او في صندوق الوصف تحت الفيديو. فهرجع لكم تاني ان شاء الله بعد ما نخلص غرز الفشارة. I'm going to finish till around the 7th row. 1 2 3 4 5 6, and I'm going to make it a little bit bigger, so I'm going to finish 7 more rows of this. I will complete this and make 6 more rows of popcorn stitches and come back to you to work the face of the sheep and do the strap and see how we can close it up and have it as a nice
sheep goodie bag for Eid Mubarak inshallah. So stay tuned. I'm going to come back to you after I finish the main part or the main body of the sheep. طيب أنا هنا خلصت الأدوار بتاعت غرزة البوب كورن عندي، وتكونت الشنطة كاملة ما عدا طبعا الجزء اللي هو وش الخروف. هنعمله عبارة عن دايرة وبعدين نص دايرة ونص دايرة، او في طريقة تانية هوريها لكم برضو دلوقتي، ان احنا نعمل ودان بطريقة مش شبه دي، يعني هتكون اللي هي بتكون متنية الى حد ما. هنشوفها ازاي هنشتغلها، وبعدين نلزق عيون زي ما اتفقنا، ونعمل برضو تطريز للبق والمناخير. فهنقص الخيط عندنا عشان نقفل الشغل بتاعنا. هنقص الخيط الابيض ده، نسيب جزء منه عشان نداريه في الشغل عندنا في الاخر، ننضفه بالابرة التنظيف. هنبدأ نشتغل الدايرة باللون الاسود. طيب هنبدأ نشتغل باللون الاسود دايرة. ازاي هنعملها الدايرة دي؟ بنفس المقاس الابرة اللي احنا اشتغلنا بيها الشغل بتاعنا. هعمل دائرة سحرية، وبعدين هرتفع ب سلسلتين، وبعد كده ابدأ اشتغل جوه الدايرة 12 عمود بلفة. لو هتعتبروا السلسلتين دول اول عمود يبقى هنشتغل 11 بس. 1 2. Here I will start the face of my sheep by working a circle, and that circle I started with a magic ring, and I'm going to place 12 DC stitches inside the ring. If you're going to consider the first 2 or 3 chains as the first DC stitch, then you will need to only work 11, and if not, then 12. Go ahead and work 12 single crochet stitches. Here I worked 1 2 3 4 and 5. Okay, 6, 7, 8, 9, 10, and 11. And I'm going to close the circle into the very first 2 chains that I worked, the second chain of the first 2 chains, to close my circle. And I'm going to raise my work with a chain. هرتفع كده بسلسلة بعد ما قفلت بغرزة منزلقة في السلسلتين الأولانيين. تاني سلسلة منهم هبدأ أشتغل في نفس المكان اللي ارتفعت منه كمان غرزة حشو، وفي كل غرزة هتقابلني من 11 الباقيين هبدأ أشتغل في كل واحدة فيهم 2 غرزة حشو. لو عايزين دايرة أكبر هتبتدوا تشتغلوا في كل عمود عمودين. أنا هنا بشتغل في كل غرزة عمود 2 حشو، يعني بعمل تزايد بحيث ان 12 غرزة يتحولوا عندي ل 24 غرزة. I'm doing increases all around so that I end up this round having 24 stitches like so. I'm working 2 single crochet stitch into each DC around. عمالة بشتغل تزايد في كل غرزة عمود بتقابلني، بعمل فيها غرزتين حشو عشان اكون الوش بتاع الخروف اللي هنلزق عليه العيون بتاعته. وهنطرز كمان باللون زي ما قلت لكم البينك او الاحمر البق بتاع الخروف. كده احنا خلصنا 24. هنقفلهم في اول غرزة بمنزلقة. الطريقة اللي انا عايزة اوريها لكم لعمل الودان، هنبدأ دلوقتي نعمل 6 سلاسل. دي هتبقى تعتبر الودان الاولى.
I'm going to show you another way other than working half a circle. 1 2 3 4 5 6 كده 6 غرز. هفوت واحدة واشتغل في الأولى هنا غرزة حشو، وبعدين غرزة نص عمود، وبعدين غرزة عمود، وبعدين غرزة نص عمود، وبعدين غرزة حشو، وبعدين هقلب الشغل بتاعي. ادخل هنا في البداية واعمل منزلقة مكان ما ارتفعت بالسلاسل، والف الناحية التانية واشتغل في نفس الغرز، نفس اللي انا عملته في الغرزة اللي عملت فيها نص عمود اعمل فيها نص عمود، اللي عملت فيها حشو اعمل فيها حشو، اللي عملت فيها عمود بلفة اعمل فيها عمود بلفة. يبقى ابتديت بغرزة حشو، وبعدين غرزة نص عمود، وبعدين غرزة عمود بلفة، وبعدين غرزة نص عمود، وبعدين غرزة حشو، وكده بتكون اتكونت الودان، بتكون متنية شوية كده على بعضها شبه ودان الخروف. وهنقص الخيط عندنا هنا، وفي الاخر هننضف الخيوط دي كلها كده. الودان الاولى اتكونت، هروح على هفوت حوالي مثلا 6 أو 7 غرز هنا، 1 2 3 4 5 6 7. وفي التامنة دي انا هدخل الابرة وابدأ اسحب الخيط بتاعي. I'm going to work the second ear in the same way by chaining 6. 1 2 3 4 5 6. اشتغلت 6 سلاسل الناحية التانية. I here chained 1 2 3 4 5 6 chains, and I'm going to work a single crochet stitch into the second stitch from the hook, and then half double crochet, and then a double crochet, and a half double crochet, and then a single crochet stitch. And the last, I'm going to do a slip stitch where I started my chains. I'm going to turn the work and work a single crochet into where I worked a single crochet, a half double crochet into the stitch I worked a half double crochet, and a double crochet into the stitch where I worked a double crochet. Same size of the stitch and same kind of stitch worked on the other side. Okay, and of course, because it's in black, so you probably won't be noticing the stitches. It won't be clear because it's black, but the idea is clear, I guess. And then I'm going to cut the yarn and pull the yarn to fasten off. And at the end, of course, before we stick this to the, I'm going to use the easiest way and stick the face to the body with the glue gun. But let me first go and weave in the ends and come back to you, and I will glue the eyes as well. And I'm going to show you how to embroider the mouth, and I'm going to stick it on the body with you. So هروح اخلص تنظيف الخيوط والزق العيون على وش الخروف، وارجع لكم عشان نطرز البق بتاعه ونلزقه على جسم الشنطة عندنا، ونعمل الدبارة النهائية اللي هتقفل لنا الشنطة. فخليكم معايا بس انضف الخيوط والزق العيون وارجع لكم تاني. طيب انا هنا كده خلصت خلاص، عملت تنظيف الخيوط ولزقت العيون بمنتهى البساطة. هنجيب الإبرة بتاعتنا والخيط اللي لونه بينك، هنلضم جزء صغير كده من الخيط، وهنبدأ ونعقده عقدة طبعا صغيرة من نهاية الخيط. I'm going to
make a knot in this pink yarn, and I'm going to make a mouth and nose for the sheep, and this is optional. You don't need to make if you don't want to. We're going to try as much as possible make it look like the mouth and nose, simple way like this, any Y shaped for the nose and mouth. And we're going from the back, hide the end, and then use the glue gun to stick this to the goodie bag. بمنتهى البساطة كده عملنا حرف واي عشان نعمل المناخير والبق للخروف بتاعنا. شايفين شكلها جميل جدا، ولما هتتلزق هنا هتكون احلى واحلى كمان. هجيب الجلو جان والزقها وارجع لكم تاني. انا هنا كده لزقت الخروف الوش بتاعه يعني على بقية الجسم بتاع الشنطة، يكون ان شاء الله واضح الشغل. هنعمل دلوقتي الدبارة اللي هتخليلنا الشنطة تقفل معانا. طيب we're going to make the strap now after we have finished the face and the ears and we glued the eyes and we embroidered the mouth and nose. We're going to simply make in the base color, in this color, the strap to close it and have it as a bag. I'm going to make a knot, a slip knot, and chain a little bit of chains, not too much and not too as much as you need. هنعمل سلاسل على قد ما احنا محتاجين. طبعا هتكون قد الدايرة واكتر شوية لان احنا هنشدها عشان تقفل لنا الشنطة زي ما هوريكم دلوقتي. فهنعمل حوالي 50 سلسلة، هخلصهم وارجع لكم تاني. I'm going to make like around 50 chains and come back to you. طيب دي كده الدبارة بتاعتنا. هنبدأ ان احنا ندخلها من قدام هنا، نسحب الجزء ده لورا بحيث الباقي ده هيكون قدام ناحية الخروف، او لو انتوا عايزين القفلة تكون ورا عكس مكان وش الخروف برضو ممكن تعملوا كده. وهنفضل داخلين طالعين بالإبرة، بنشد الدبارة مرة من قدام ومرة من ورا بالطريقة دي، مرة من قدام ومرة لورا. هخلص تشبيك الدبارة وارجع لكم اوريكم الشكل النهائي. I'm going to get this strap in between the popcorns of the last round and I'm going to come back to show you the final result of our sheep goodie bag. دي كده الشكل النهائي للشنطة بتاعتنا بالدبارة، وان شاء الله تكون حاجة حلوة لأولادكم الصغيرين ينبسطوا بيها في العيد وتجربوها. وزي ما قلت لكم انا هحط ان شاء الله في صندوق الوصف لو انتوا حابين تشاركوا الاعمال بتاعتكم معايا على الصفحة. هنا اهو كده بتتفتح بمنتهى البساطة. طبعا الخيوط كلها اللي جوه اللي بالابيض دي هتنضفوها، مش هتسيبوها طبعا كده. وبتكون ده الشكل النهائي. حابين تخلوا الدبارة لورا يعني على الناحية الجهة الخلفية للوش الخروف بيكون افضل، على اساس ان الوش يكون باين لوحده اكتر، ما يكونش فوقيه الفيونكة دي. برضو ما فيش مشكلة، هتقدروا تعملوها كده بنفس الفكرة. هتشدوها تقفلوها بفيونكة. وكل عام وانتم واولادكم يا رب وكل حبايبكم بخير، واشوفكم في فيديوهات جاية كتير. hopefully
that was a beneficial video for you and your little ones, and Eid Mubarak for everyone, and may you stay safe, and I'll see you in upcoming videos. Until then, have a great time, and if you haven't subscribed, please do subscribe and do thumbs up to this video if you have liked the bag, and see you next videos inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.